السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا صبحتوا مزيان. Alors بغيت نقول لكم que صافي، انا راني جيت لكازا، انا مستكبر، صافي استقرينا في كازا، مشينا جبنا حوايجنا والمسائل، صافي الحمد لله استقرينا في كازا، بدينا سنة 2023 ensemble. بغيت في هاد الفيديوهات غير نهضر حيت الهضرة بزاف وعينا ما نسكتو، بنادم ما بغاش يحشم وما بغاش يحشم على عراضه وما بغاش يعطينا اتساع. Juste هاد التصويره هذه اللي نحطها لكم هنا، بغيت نقول que هاد التصويره bien sûr que ماشي ديالنا. عيينا نسكتو على داكشي ديال اللي تدخلا ما اللي تدخلا، بنادم كيحل فمو فين ما كانت، شي عوجة الفم، شي عوج الفم، شي واحد مسكين كتدخل ال profil وكتخيل شي وحده تدخل ال profil تخيل دايرة. المهم ما علينا، قلنا معليش، ولكن حتى انهم يجيبوا تصويره واحد وجوج علينا يحطونا هنا، فحتى لهنا تجاوزتوا الحدود وغنلتجئوا القانون. مستر كبيده غيشوف محامي، غيحط زبالة فلوس باش اللي حط هاد التصويره يتربى وضرب الحبس، وديك الساعة غيعرف شنو هي يحط تصوير زوج. بنادم ما كيحشم ما كيستحيا، البنت شعرها كحل قصير، الولد ما عرفت لا علاقة منين مركب، جابوا تصويرتنا حطوهم بزوج. بنادم باغي يدير ال buzz باي طريقه. بغيتي دير ال buzz اخي، دير ال buzz بداكشي اللي انت كدير. بغيتي الناس تجي تدخل la page ديالك، دير داكشي اللي انت كدير، اللي انت يعجب الناس. بغيتي تاكل طريف الخبز، سير شمر على دراعك، ماشي تاكل طريف الخبز. الحازق ولا الحازقه ياكلوا طريف الخبز، انهم يشوهوا عباد الله. شوفوا حنا ما عندكم ما غتديو منا، وصحاب الشأن يعطيكم الشاتات وما غتكملوش. ربي ما عرفناش، ربي كيجمعش منا. اللي نيتو زينة عمرو، الحمد لله. ربي قال لك وحدكم حاسديننا ورب حاضينا وربي عطينا، واللي حسدنا يدير بحالنا. الحمد لله ما كانش واحد ما كان ادي واحد، تزوجنا في الحلال 2023 بادينها بزوج، والحمد لله ربي غير مسهل علينا. جبنا حوايجنا لدويرتنا كنقادو فيها، الحمد لله فرحانين. بنادم حاضينا حاضينا حاضينا، هضروا، بنادم هاضر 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 هاضر، خليهم كيهضروا. ولكن بغيت غير نوضح هاد النقطه، هاد التصويره ماشي ديالنا، واللي كيحطها في هاد les pages غادي يتحاسب، حيت بنادم كيحسب ليه البلاد فيها السيبه، يهز تصويرة جوج ويحطهم مع جوج تصويرات وشوه بالسمعه. ما عندكم ما غتشوفوا في الصورة ديالنا، وما عندكم ما غتشوفوا في السمعة ديالنا. الحمد لله. شنو داز فيديو ديالنا في la chambre، انا بكسوتي كنت لابسه حوايجي، دايرة خديه على جنبي. بنادم كيحسب لي كنت عريانه، راه كنت لابسه حوايجي، دايرة خديه. بنادم فين ما كاين شي واحد كيجي ولا يفهم في الدين، ماشي راجل، كتدبري على ال compte ديالك كتلقاو ضارب حاجبو مسخان، شعرو طالع، ها كتلقايها ما درت photo profil، عندها واحد abonné، تلقى عندي الموت 12 13 عام، جايين يهضروا على الشرف حتى هما، وجايين يهضروا على الديوتيه، وجايين يهضروا بزاف بزاف عليكم. المهم انا ما غنهضرش على هذا النوع هذا حيت انا ماشي شغلي بيه. انا جيت نهضر على داك النوع اللي حط صويرتنا انا وياه، انا وعمر، وكيدعي باللي حنا، وما حشمتوش. والله ينعل اللي ما يحشم. ما حشمتو، ما استحييتو، ما تهتكوا في اعراض الناس بديك الطريقه، زعما واعرين، زعما الناس كيقول لك هما وكيهضروا وكيسبوهم. والله ينعل اللي ما يحشم. فالانسان يحيد من قلبه شوية الحسد، ويحيد من قلبه شوية الشر، ويحيد من قلبه شوية التبرقيق، يبغي الخير لخوه. شوف واحد الحاجه، اتركوا الخلق للخالق. صافي، فاش كتلقاي بنادم كيهضر على الديوتيه والوجود، تقول حنا في عصر الرسول عليه الصلاة والسلام، كتخرجي كتلقاي بنادم ما كتفهمي والو. كتلقاي، شوفوا، العالم العربي والاسلامي مقسم لجوج الناس، كاين اللي ساتر مرتو وساتر قبيلته، كاين اللي ما ساترش. الحمد لله مستورين، ما درنا حتى شي حاجة خارجه القانون. اللي كيقول لك اللي تدخل اختي ما صورناش، غادي نقولها قداش ما تصورناش في الدوش، ما تصورناش نديرو شي حاجه. انا جالسة في الناموسيه اللور، عمر هابط لتحت. عمر كيتصور بالعادة انه ما كيلبس التريكو، داك هو ال contenu ديالو. En plus de ça ما كانش عنده التريكو داك، ما كانش عنده غير شوميز ديال ال costume، فداك الشيء علاش تصور هكاك. دار story باش يهضر مع الناس ديالو، الناس ما صوروش. شنو قال؟ انه قال هضره زوينه، داروا screen وحطوا داكشي. معليش كاع نقولوا داكشي حنا بارطاجيناه. كيقول لك اللي partage حياته الشخصية يتحمل المسؤوليه، ماشي مشكل، ولكن صحاب التصويره اللي لصقوها معنا ما غنزكلهمش والله. ما كاع الناس ولاو شرفه، وكاع الناس ولاو كيفهموا في الدين، وكاع الناس ولاو كيفهموا في الشرف، وكلشي ولاو رجال. با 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 با، ما عرفت شكون المدلوله اللي راه تجي عندي كتشكي من الرجال ودار لي وفعل لي وترك لي. كلشي ولاو رجال، كلشي ولا كيفهم في الدين، كلشي ولا كيفهم شنو هي الرجوله، كلشي ولا عنده النخوه، كلشي ولا عنده العز، وكلشي ولا عنده حنا رجال وحنا رجال. تبارك الله ما شاء الله. واخويا الله يقتلنا والله يدفنا مع الرجال. يا ريت وكان جا داكشي اللي كيحل به الفم. قالك الرجولة افعال ماشي اقوال. الراجل هو اللي يجي عندك يوريك المواقف ديال الرجوله، ماشي هو الراجل يقول لك انا الراجل. يعني قال لك اجعل، لا تتحدث عن رجولتك، اجعل رجولتك تتحدث عنك. دي سير اخويا بعدا ستر المراة اللي انت معاها، سير دير الكلمة مع بنت الناس اللي انت معاها وجرجرها، راه غطرطق في اختك وفي بنتك اللي جالس كتحل فمك على بنات عباد الله وعلى رجال عباد الله. عمر راجل، عمر راجل، جا عرف بنت، جا عرفني انا، راه طق السلام عليكم، العرس الرا والرا والدو، اجي معايا لداري في الحلال. سير شوف راسك اللي جالس كتضحك على بنات. والبنات صحابات، البنات اللي قلبهم شي وحدات في ال compte. الصراحة انا عندي في ال compte كلشي زوين، كلشي كيهضر زوين، ولكن حيت عارفاكم غتبارطاجيو هكا، بارطاجيو هادي حتى هي كاع. فين ما كانت شي وحده مسكينه، يا ربي تسمح لي، المهم ما في قلبها ما يتشاف وما في وجهها ما يتشاف، مسكينه وما قادراش تشوف راسها في المراية حيت ربي سخط عليها ومسخ على داك القلب الكحل اللي عندها. حيت لو كان صفيتي شوية نيتك ربي غيبشر لك الوجه. والله الا طفرتيه يا وجه الجرانه، يا وجه كريلو، يا وجه السليحفانه، يا وجه مجرابه الحيطان، يا وجه الزرموميه، والله طفرتيه. ما حد قلبك كحل ربي ماسخك. الحمد لله اختي، حنا مدورين الحمد لله على حساب قلوبنا. فين ما كانت شي وحده هكا كتجي كتطلق عليك سمها، كانت كتنصح في المدلولات ودارت وفعلت. اختي شوفي، كنصح المدلولات باش يديروا العز، كنصح البنات بحال خواتاتي، داكشي علاش كيبغيوني وكيدافعوا عليا. فتزوجت بعزتي وبشاني والحمد لله وبعرسي، واختي خرجت من دارنا معززه مكرمة لدار الراجل. شوفي شوفي انتي محينك اللي راه جالس كيضحك عليك، شوفي انتي محينك اللي جالسة كتكوزي وكتحلي رجليك ليا في الليسو. اما انا اللي كيتعايري فيا من دار با لدار راجلي، با كان عارفني فين نبات، واختي كانت عارفاني فين نبات، وراجلي عارفني فين انا في دار راجلي دابا. فسيري شوفي نتيا فين راكي كتباتي من الليل. شوفي حيت كيقول لك قالت لي دوا قلبو التكوى، اي واحد من دورهم شي حاجة كيبغي يرسقها في خوه. اي وحده ما عندهاش الشرف كتولي ترد كاع الناس ما عندهمش الشرف. اي واحد ماشي راجل كيبغي يرد الرجال ماشي رجال. اي واحد ديوتي كيبغي يلصق الديوتيه ديالو في رجالات عباد الله. الديوتيه والرجوله راه ما تقدرش تقول هذاك راجل ولا هذاك ديوتي. فاش كتعاشر بنادم وكتلقاو معاك بالكلمة وراجل معاك ويدير معاك اللي ما يديرش، هذاك هو الراجل. اما اللي يقعد يتفلسف عليك الرجولة ولا والديوتيه، وريني الرجوله، خليني نشوف الرجوله. سير ترجل مع امك وباك وترجل مع خواتاتك وترجل مع مرتك، ماشي ترجل حدا الناس ومرتك تعطيها العصاية الشماته، ولا تسب امك وباك وتجي تقول الرجوله. فالرجوله بحر والعوامه قلال. المهم لحد الان كون هي ستوريات ديالي، بغيت نقول لكم بيناتنا القانون والله ما غنزقل لكم. يقدر يكون ماشي كلشي غادي يضرب الحبس، ولكن يكونوا شي وحدين العبره باش الاخرين يترباو. المهم ما علينا، المحامي غيتكلف بهذا الشيء حيت صافي طفح الكيل. À part ça البنات، كنبغي نقول لكم شكرا على المساجات ديالكم، شكرا على التفاعل ديالكم، شكرا على اللي كتسولوا فيا، شكرا على الدعم ديالكم. Vraiment عندي واحد الناس كيدعموني فين مشيت كنلقاهم كيدافعوا عليا، فشكرا بزاف ليكم وانا معاكم. وان شاء الله غنرجع المحتوى النصائح وغندير معكم نصائح. دابا عمر ما كاينش هنا، مشيت نتقدى للدار، انا ما قدرتش راني عيانه، ما قدرتش نتقدى مع حتى الغدا ان شاء الله. وغنبدا نلوح لكم ان شاء الله الا كتب. كل نهار نقول مونطي، والله ما لقيت الوقت. غادي نبدا نمونطي الفيديوهات ديال اليوتيوب ان شاء الله، نبدا لكم بالفيديو ديال الخطوبة ملي جا مستر كبيدا يخطب، وهذا صورت لكم les détails حاجة بحاجة و la tarte اللي جاب. المهم صورت لكم داكشي كامل، فغنبدا نحط لكم البنات. وبلا ما تقولوا لي رجاء خليك خويا، انا toujours forte وداكشي ما عنده ما يدي مني، ولكن اضطريت نهضر حيت داك التصويره دارت بوم وبنادم بنادم. فغادي نرجع ان شاء الله لحل المشاكل. البنات اللي كيسولوني بزاف، غنرجع لكم فيديوهات جديدة ان شاء الله. غنصور لكم بدهازي لا كتاب اليوم ولا غدا، غنصور ونخليه à part حيت vraiment شفت بزاف د الحوايج. غنعطيكم افكار شنو تشريو، شنو الحوايج اللي تبداو بها. المهم بزاف الافكار عندي شنو ان شاء الله من بعد فاش غتكون عندي حياة زوجيه ناجحة contre على العديان وبتسخير الله سبحانه وتعالى. ان شاء الله غاديك الساعة ندير لكم فيديوهات كيفاش تتعاملي مع الزوج ديالك ومع راجلك، وشنو تلبسي وشنو ديري وشنو تاخدي، وكيفاش تحافظي على الانوثة ديالك مع راجلك. راه الانوثة ديالي ملي كتكون ما كنبيناش en plein public، parce que ça sert à rien نبقى نتحلون en plein public باش ما نقول لك عندك الانوثه. انا ما عنديش مشكل نبان راجل في السوشيال ميديا ومع راجلي هو الوحيد اللي يشوف الانوثة ديالي. فغنهضر لكم على بزاف د الحوايج اللي يقدروا ينفعوكم ان شاء الله. خطينا من هادشي الخيش بيش، هادشي بنادم كيبغي يطيح، ولكن ما عندكم ما تطيحوا معانا، ما تطيحوا فينا tant que ربي معانا و tant que البنات اللي معايا مسانديني وكيعرفوني وكيثيقوا فيا. فخليكم مع غندير لكم فقره اسئلة واجوبه، اللي عندها شي مشكل تكتبوه هنا نجمعوا شوية غير اللي كتب الله. À part ça انا عارفه ماشي كلشي كيسب، واحد الفئه صغيره، واخا هو les pages بزاف، ولكن صراحة يعني فاش كتدخلي لل profil الناس كتلقايهم مساكين، soit صغار soit لا علاقه، soit مساكين، لا اللي فيهم كافيهم، لا للتنمر ولكن اللي فيهم مساكن كافيهم. فهمتي؟ واحد الطبقة اللي كتلقاها تكومونطي لا اله الا الله مع محمد رسول الله. اما الناس ال classe وهذا، فصراحة اللي عندي انا في ال compte كلشي كيقول هضره زوينه، كلشي هذا، كلشي كيهضر زوين، كلشي بزاف د الحوايج. فكنشكركم بزاف وكنعاود نشكركم. انا عارفه كل الناس ماشي بحال بحال، كاين واحد الفئة فاش كتخرجي للزنقه راه لا علاقه، البنات كيسلموا هذا وهذا ورجاء والنصائح ديالك وشكرا. فاش كتدخلي السوشيال ميديا كيبقى عالم افتراضي. مشيو مثلا دنيا باطمه، كلشي كيسب فيها في السوشيال ميديا، فاش كتحط تغني في التاج كلشي كيبقى يتخاطف عليها. فاش غنقول لكم البنات، كنشكركم، كنولي نشكركم، و اللي عندها شي مشكل طرحوا. البنات اللي كيقولوا لي ما تجاوبيش وما تديهاش فيهم وكلشي حتى المشاهير كينتقدوهم، والله ما كنت باغا نهضر، ولكن خلينا نروح التصويره. كنفيق ديما كنلقى الناس مصيفطه لي التصويره، كيقولوا رجع واش هادي انت؟ واش من نيتكم؟ ربع البنت شعرها كحل قصير، مسكينه مشوهينها، الله ياخذ فيكم الحق. ما عرفت شكون مسكينه ديك البنت، راه ربي راه الكافر وكيتوب ربي كيغفر له، بنادم ما كينساش. ما عرفت شكون ديك البنت مسكينه، دابا مشوهينها. راه ما قدرتش نسكت انا. او بنادم يجي يقول لك هادو نتوما، بنادم كيبقى يقول مقلال الحيا والله ينعلو ينعلو يسبوا في الوالدين. اختي منين جات هذيك انا ومنين جا هذيك عمر؟ اختي الله ما يمكنش كان تكوني حجره غتهضري، راه ما غترضيهاش لراسك وما ترضيهاش ليا. داكشي كاع الاخر والله ما حرك فيا قدها، ها ما حركهاش فيا. ولكن باش يجيبوا زوج يقول لك نتوما والناس تبقى تبارطاجي وتقول هما، لا اختي ما نسكتش، سمحي لي ما نسكتش، ما نقدرش نسكت، حيت vraiment بزاف والله العظيم بزاف داكشي. انهم à part ça زعما داكشي normal ماشي مشكل. اختي عينا نسكتو نسكتو، ولكن صافي هضرنا انا عمر البارح القانون سالينا نهضر، هضرنا مع محامي. بغيتي العاقه بسم الله ربي ليا دوك وجوه النمس. المهم غتفرجوا.